بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم طارق زدان ودرس جديد في كورس اي اس دي ال الإصدار السادس. ورجعت لكم تاني عشان نكمل في كورس اي اس دي ال الإصدار السادس، والنهارده ان شاء الله هنتكلم على الدرس رقم 7 في موديول الوورد. النهارده هنتكلم عن حاجة لطيفة كده وجميلة في برنامج الوورد، هي اسمها الميل ميرجنج او دمج المرسلات. وليكن مثلا على سبيل المثال انا سنتر بقدم دوره او مدرسه او اي مكان بقدم دوره، وعندي مجموعه من الطلاب اللي عندي وكانوا حصلوا على درجات وتقديرات والدوره او اي تفاصيل تانية. عايز اكتب لهم شهادات تقدير او اديهم شهادات التخرج او اي شهادات عايز اكتبها عموما. مش هعرف اكتب بقى شهاده شهاده كده واجي على كل واحده فيهم اشيل اسم الاولاني واكتب اسم التاني واكتب درجات التاني واكتب تقدير واكتب الكلام ده كله. لا، الموضوع ده مقرف، هياخد وقت، خصوصا كمان لو عدد كبير 100 واحد 200 واحد. همسك ورقه ورقه واقعد اكتب 200 واحد، ده هياخد وقت كتير جدا مني. الكلام ده كله بقى جت مايكروسوفت وورد وسهلته علينا خالص بحاجه بسيطه جدا اسمها الميل ميرجنج. كل اللي انت بتعمله بتكتب اسماء الناس اللي انت عايز تعمل لهم شهاده تقدير او شهاده تخرج او اي حاجه، تكتبهم في جدول زي ده كده على برنامج الوورد او الاكسل او اي حاجه، بس يكون الوورد افضل يعني. تكتب فيه كل اللي انت عايزه وكل الاعمده اللي انت عايزها وكل الصفوف اللي انت عايزها، عدد سواء كان واحد شخص واحد بس او 100 شخص او 1000 شخص، انت حر. خلصت كل بياناتك وكتبت كل حاجه تمام، بتحفظهم في دوكيمنت زي كده بالظبط زي ما انا عامل كده بالظبط، الاسم والدرجه والتقدير والدوره، وكاتب اسم كل طالب ودرجاته وتقديره والدوره اللي هو اخدها. بعد كده بتحفظ الفايل في مكان عندك على الجهاز بتاعك، وبعد كده بتروح تعمل زي ما قلت لك شهاده التقدير بقى اللي هنحط فيها الناس دي او نديهم شهاده تقدير. هاجي هنا على فايل نيو، دي صفحه جديده اهي خالص. هنبدا بقى نصمم مع بعض كده شكل شهاده تقدير. طبعا اول حاجه شهاده التقدير ما بتكونش بالطول، يعني الورقه دي كده بالطول اهي، لو صغرنا الزوم شويه الورقه دي بالطول. احنا عايزينها ورقه بالعرض لان شهاده التقدير بتكون بالعرض. فاجي هنا على لي اوت واورينتيشن واخليها لاندسكيب عشان اخلي الورقه بالعرض. من لي اوت لاندسكيب كده انا خليت الورقه بقت بالعرض. هبدا بقى اضيف شويه حاجات في الورقه دي. اولا كده انا بكتب لغه عربيه، يعني من اليمين للشمال يبقى حاجه على الايقونه دي واحددها كده عشان يبدا يعرف ان انا بكتب لغه عربيه. حاجه اضيف حدود للورق دي عشان شهاده التدريب بيبقى لها زي بوردرز كده جميله. هاجي هنا على ديزاين وبيج بوردرز وهاجي على بوكس واختار هنا اي شكل اعمل بيه حدود الورقه بتاعتي، ولتكن دي مثلا على سبيل المثال زي كده اهو تمام. وهاجي هنا كده في النص واكتب شهاده تقدير وانا اكتب عربي واكبر الخط شويه. هجيبها في نص الصفحه كده واكبر الخط واخليه بولد، وممكن اغير نوع الخط كمان اخليه نوع خط تاني مثلا زي دي كده، اصغر شويه كتير أوي. شهاده تقدير تمام. نبدا بعد كده نكتب اللي احنا عايزين نكتبه، نصغر بقى الخط تاني زي ما كان ونغير نوع الخط ونيجي من اليمين للشمال نقول مثلا يسر قناة المهندس طارق زيدان أن تمنح شهادة تقدير للطالب، واسيب مسافة كده، وذلك لتخطيه الاختبارات في دورة، واسيب مسافة حلوة كده، وبعد كده وذلك بمجموع درجات وتقدير كذا. تمام، دي شهادة تقدير بالشكل ده. انت بقى نسقها زي ما انت عايز تنسقها وظبطها زي ما انت عايز تظبطها على حسب اللي تحبه. دلوقتي بقى كده لو انت حبيت تكتب الشهاده دي مثلا 100 طالب، دلوقتي بقى كل شويه تكتب الطالب هنا فلان الفلاني والدوره فلانيه والمجموع فلاني والتقدير فلاني لكل طالب في المية، مقرفه جدا. طيب ده بنعمله ازاي بقى في الوورد؟ زي ما قلت لك احنا خلاص حفظنا الفايل بتاعنا سجلناه قبل كده. هاجي هنا
على ميلينج، شايفين دي كده، وحاجه على اختيار سيلكت ده من ستارت ميل ميرج، حاجه على الاختيار ده كده، وهدوس على السهم الصغير هيطلع لي كذا اختيار منهم تايب ا نيو ليست. لو انا لسه هكتب لسته جديده هفتح لي كده قائمه وهكتب فيها الناس واحده واحده. لكن يوز ان اكزيستنج ليست يعني هستخدم لسته انا كاتبها قبل كده، لان انا لسه كاتبها من شويه، فانا هقول له ايه، استخدم لسته انا كاتبها من شويه اللي انا لسه عاملها. هيفتح لي كده الكمبيوتر بتاعي ويقول لي هي فين مكانها اللي انت كاتبها من شويه. هروح على المكان اللي انا حافظها فيه، هي هنا اهي، تمام، انا كده اخترتها، حلو قوي. هاجي بقى هنا وانا عايزه هنا يكتب لي اسم الطالب، فهاجي هنا على الاختيار، طبعا انا واقف لسه في ميلينجز، هاجي هنا على الاختيار انسيرت ميرج فيلدز وادوس عليها كده، هلاقيه ظهر لي كل الاعمده اللي كانت مكتوبه في الدوكيمنت بتاعتي اللي انا عملتها من شويه. يعني لو جيت كده بصيت هنا، دول 4 اعمده، الاسم، الدرجه، التقدير، الدوره، وانا هنا في اللي انا كنت عاملها فعلا هو الاسم، الدرجه، التقدير، الدوره. يبقى اذا هو بياخد اول كلام في اول الاعمده، هو ده بياخده يعتبر دي الاعمده بتاعته، تمام. يبقى انا كده ايه، عند اول واحده هنا ان تمنح شهاده تقدير للطالب، حاجه هنا كده واقف بالماوس، وحاجه هنا على انسيرت ميل ميرجنج او انسيرت ميرج فيلدز، هختار الاسم، تمام. وحاجه هنا على اختبارات في دوره كذا، وحاجه هنا عند الدوره دي كده واقف بالماوس واختار انسيرت ميرج فيلدز واختار الدوره. وحاجه هنا على مجموع، وهقف برضه نفس الكلام واختار الدرجه، وعندي تقدير هقف برضه واختار التقدير، تمام كده. تمام، انا كده خلصت، فاضل بس الفينش الاخير. بس قبل ما افنش في الفينش الاخير ممكن كمان اغير، يعني بدل ما الاسم يكون باللون الاسود ممكن اخليه الوان تانية مثلا. اجي هنا اغير فيه براحتي عادي جدا، اختار اي لون، انا حر عادي. يعني انت ليك حق انك تختار الالوان. والدورة هنا اهي ممكن اخليها باللون ده، والدرجة اي لون تاني، ماشي. والتقدير، التقدير خسرنا كتير، وادي التقدير، اوكي. انا كده خلصت، عملت شهاده تقدير جاهزه. دلوقتي بقى هبدا انتجها واطلعها واخليها تطلع لي كل الطلبه اللي انا عملتهم. هاجي فين، هاجي على ميلينجز، وهاجي هنا على فينيش اند ميرج، الاختيار ده هدوس عليه كده وهختار اول اختيار وادوس بالماوس. هنا بيقول لي انت عايز تطلع شهاده، يعني عايز تطلع او تنتج شهاده تقدير لكل الناس اللي كانوا في الورقه اللي انت عملتها لي من شويه، اللي هي ورقه الداتا دي كده، ولا الورقه اللي انا جبتها من شويه فين هي اهي، ولا عايز تحدد ناس معينه. نرجع تاني، لو اخترت اول هيطلع لي كل الناس من اول واحد لحد اخر واحد. لو اخترت كارنت ريكورد هيطلع لي اول واحد بس، اللي هو مكتوب اول واحد بس. لو اخترت فروم كذا لكذا بحدد له فروم مثلا من رقم 1 لحد رقم 3، او من رقم 2 لحد رقم 5، وهكذا. فانا هقول له دلوقتي اول، خلينا نجرب اول ونقول له اوكي. بص كده دلوقتي في ثواني راح عامل لي شهاده تقدير اهو، مطلع لي فولدر جديد او فايل جديد، طلع لي فايل جديد فيه كل الناس اهو. اول واحد اهو احمد، والدوره بتاعته هي شبكات، ومجموعه 5 درجات وتقديره مقبول. اللي بعده نفس الكلام الاء، وهكذا نفس الكلام، ماشي اهو اهو اهو، مرتب الناس واخدهم، عامل لهم شهاده تقدير. طيب لو رجعت هنا تاني على اقفل دي مش عايزها، هرجع تاني للشهاده بتاعتنا الاصليه اللي انا بعملها. ممكن هنا كمان وجيت على الاختيار ده اللي هو edit بتاع الليست بتاعتنا، هدوس عليه كده هتلاقيه جايب لي كل الناس اللي موجودين جوه الليسته اللي انا عاملها من شويه، احمد والاء وساره ومحمد ونورهان. ممكن ارتبهم، اخليه يطبع لي الشهاده التقدير بالاسم، يعني اللي اسمه بيبدا بحرف ابجدي الاول هو يطبع الاول، وهكذا. ممكن ارتبهم بالدرجات، لو عملتها كده بالدرجات مثلا ترتيب تنازلي كده هيطبع لي اول واحد اعلى درجه، وهكذا ينزل واحده واحده. ممكن زي ما قلت ارتبهم بالاسماء كده، يبقى هيرتب لي بالاسم يطبع اللي اسمه الاول هو الاول يطبع في الاول. طبعا كمان ممكن اجي هنا مثلا عايزه يطلع لي كل الناس بس مش عايزه يطلع لي مثلا محمد، طلع لي احمد والاء وساره ونورهان بس محمد لا، هشيل علامه الصح من قدام محمد واقول له اوكي، وارجع تاني كده اقول له فينيش اند ميرج. تعالى كده نشوف، المفروض المره دي ما يطلعش محمد. تعالى كده واطلع احمد اهو، الاء، ساره، نورهان. فين محمد؟ مفيش محمد، لان انا شلت محمد من الاختيارات بتاعتي، رغم ان محمد موجود في الداتا الاصليه، ولكن قدرنا ان احنا نشيله منها في النهايه. وبكده يكون درس النهارده انتهى. هو درس خفيف جدا وحاجه لطيفه جدا في الوورد، وبتساعد ناس كتير جدا، ناس كتير جدا بتحتاجها يعني. ما تنساش بقى تعمل اشتراك في القناه وتفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد في الفيديوهات اللي انا بنزلها في الكورس ده، وكمان تعمل لايك وشير للفيديو ده، وكمان ما تنساش تعمل اشتراك في الجروب الخاص بالكورس ده على الفيسبوك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.